صباح الخير غالياتي، واش راكم اليوم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. انا الحمد لله راني في نعمة ربي. اليوم نضت الصباح استقهويت مع ليشا التوعي، اختي كانت تغسل في المواعن وانا رحت directement وجدت la liste تاع القضيان اللي خصني كامل. قلت باش نطيب شوية كاطو نستقهواو به، خاطر كنت رايحة نشوف بال ونعطي لها الماكلة ونبدلها في الماء تاعها. قلت انا خارجه صافي نسلك اموا نقضي شوية. لقيتها يا البنات كبرت الله يبارك وزادت ثاني اسمانت، وغير شافتني جت تجري لعندي تحوس نعطي لها في الماكلة. واول حاجة درتها رحت بدلت رميت لها الماء هذاك اللي قعد لها، سقيت به هاد الزريعات بزاف هايلين الله يبارك، راهم غير خضوره وشابين. من بعد احكمت الطبسي تاعها ورحت نغسل فيه بالماء السخون باش الا قعد له شوية ماكله ولا تاع البارح ما تخسرلهاش، ما تخلطهاش مع الماكلة الجديدة اللي راح نحطها لها. Alors من بعد حطيت لها يا البنات شوية ماكله، حطيتها ال quantité اللي قالوا لي عليها، درت لها وقيله 8 مغارف مانيش شافيه. ومن بعد زدت لها الماء السخون، زدت لها كاس هذاك الصغير باش نحركها، حركت فيها الماكلة هذيك باش ما تخرج لهاش ناشفة، وثاني ما تكونش باردة parce que كانت في الفريجيدير. بزاف عجبتها بزاف يا البنات، وغير شافتني ان جبت الطبسي جات تجري لعندي قريب طيحتني. tellement كانت grave جيعانه من بارح مسكينه تكون ما كلاتش صافي. غير وانايا ما نضتش بكري ما نكذبش عليكم، tellement كانت الجمعة صافي رحت ليها جوية 9 هكذاك، لقيتها مسكينه ميته بالشر. غير اعطيته لها في الدقيقة كملت الطبسي هذاك. وانا سويت لكم شوية الزريعات هادو باش تشوفوهم. وموراها جبت هاد البيدون قلت نحط لها في الماء الجديد باش تشرب مسكينه. عمرتها لها كامل هذاك اللي الطاس اللي تشرب فيه، وغير حطيت لها الطاس باش تشرب لقيت الطبسي تاعها تاع الماكلة فارغ يا البنات. صافي قلت نزيد لها على خاطر ما راحش نولي نقعد معاها، راح نولي لها العشية. صافي لازم يكون عندها واش تاكل في النهار كامل. صافي زدت حطيت لها ثاني quantité، وكما درت la première fois حطيت لها ثاني الماء السخون باش كما قلت لكم يبان لها جواز ما يكونش ناشف. من بعد زدت حطيته لها يا البنات باش تزيد تاكل، وهي غير اعطيته لها بدات تاكل فيه ونساتني كامل. وغير شفتها التهات تاكل قلت نروح ونخليها مادام راهي لاهية. ورحت اغسلت يديا bien sûr، وزدت غسلت رجليا parce que كانت تصوتي لي يا البنات الرجليه. من بعد اخرجت تلاقيت بشي دار مسكين، غير شافني جا يجري لعندي وبدا يوري لي في المهارات التوعو. لقيتو يا البنات زاد السمان وزاد ثاني الزيان. والله غير وين يشوفني يا البنات يجي لعندي، شفع ليا jamais انساني. تفصل معرفة قديمة عندي بزاف وانا نعرفه من وقت كورونا، ربي يطول في عمره. قلت لكم من بعد جيت وليت directement للدار مور ما قضيت bien sûr. قلت لكم جبت هذه noix de coco باش نطيب بها الحلوى. زدت شريت هذا ال confiture، هذه دير 16500 تاع المربى. زدت جبت هذا الفرماج اللي يدير 10500 لقيتو promotion. زدت ثاني شريت الياغورت وشريت هاد الخميره تاع الخبز. قلت نطيب شوية خفاف غدوه ان شاء الله مادام راني قاعدة في الدار. من بعد لقيت اختي دارت لنا المسكوتشو باش نستقهواو به، قالت لي على بالي وكان نستناك ما طيبيش اليوم. وانا لقيتها مزية، قلت نقصت عليا، قلت حتى نغدوه باش نطيب. تعرفوا يا البنات هذا ال moule بزاف هايل، ولا غير بزاف هايل، خرج لها لاختي بسم الله ما شاء الله، وما سقلهاش كامل. دهناتو bien sûr بالمارغرين ودارت له شوية فرينه، ومن بعد حطت هذاك المسكوتشو باش يطيب في الكوشة. انا رحت لل chambre، جبت هذا ال bon اللي شريت به وقعدت نشوف ونحسب، ثم ما حسبتش يا البنات حتى لحقت للدار. وغير شافتني مشماشة رحت لل chambre وقعدت اتكسلت، جات لعندي، ومن بعد تبعها اوليفر وقعدوا رقدوا فوق ال chambre، ريحوا هما تاني معايا. وانا تلمو يا البنات كيما خرجت هكذاك وليت بزاف عيانه، رحت directement قلت نتكسل شوية ونريح. heureusement كنت déjà بدلت فراشي البارح العشية. ومشماشة تلمو الصغيرة وتحب تلعب، خلات لي تاع كامل وراحت حدا اوليفر باش تهبل فيه، وهو مسكين ما حملش مع الاول اسكت لها ومن بعد ولا يضرب فيها. يا البنات رحت درت هذاك ال confiture في la boîte تاع الزجاج باش نخبيها في الفريجيدير وما يتخسرليش، parce que le fait que تحليها تولي يدخلها كما يقولوا البحري، وثاني تخافي كاش ما يدخل الداخل. وحكمت ثاني noix de coco هذاك حطيته كيف كيف في la boîte ونحيته من ال sachet هذاك. من بعد طاب المسكوتشو تاع اختي. شوفوا يا البنات كيفاه خرج لها بسم الله ما شاء الله، ما ترسقها ما والو، دارت هكذا ونحاتو من بال moule هذاك. ومن بعد دارت له شوية confiture من الفوق باش تزين فيه، وزيناتو ثاني قدرت له noix de coco من الفوق. قالت لي normalement نديرو له sucre glace ماشي noix de coco، قلت لها المهم زينيه ما يهمش، parce que ما كانش عندنا sucre glace، صافي درنا له واش كان عندنا. المهم خرج الشباب، وثاني خرج لها بزاف بنين ومنفخ وخفيف، هذا هو الصح. après يا البنات قعدت تقطع فيه des petits morceaux وتحط فيه في la boîte حتى تعمرت هذيك la boîte، زادت حطت ثاني في الطبسي، خرج لها quantité كبيرة يا البنات. قلت لها شحال درتي لها من البيض؟ قالت لي درت له 5 بيضات. هي دارت له ثاني الحليب ماشي كيما انايا la dernière fois نسيتو. قلت لكم يا البنات ولينا هاد المسكوتشو تلمو ساهل وما يشدش الوقت، ولينا chaque semaine نطيبو. ربي يدومها نعمة علينا وعليكم، وربي يرزقنا ويرزقكم من فضله الواسع. الحمد لله يا ربي على هاد النعمة اللي أنعمت علينا بها. قلت لكم ومن بعد الحق وقت القهوة استقهوينا، ومشماشة كانت غير كلات في الماكلة راحت directement تشرب في الماء. ومن بعد قالت اختي اطيب لنا في العشاء اليوم، دارت لنا الكباب. لقات شوية أجنحتين في ال congélateur، جبدتهم مع شوية حميصة كانت déjà هي طيبتها وخبتها في ال congélateur، صافي جبدت برك. من بعد دارت له شوية ثاني بصل وغير اتقلاو شوية زادت لهم les épices وقعدت تحرك فيه باش يتخلط كامل les ingrédients مع بعضاهم. وكانت قشرة déjà البطاطا وغسلتها وقطعتها كيما les frites وحطتها de côté، وحطت ثاني الماء يسخن باش تطيب به، وغير البصل هذاك تقلى مع الجناحتين وطلق الماء تاعو، راحت زادت له الماء السخون باش يزيدوا يطيبوا bien. قلت لكم بعد راحت جابت المقلة وحطت فيها الزيت ودرتها فوق الفرنو باش تقلي هذيك البطاطا. هذا ما كان للفيديو تاع نهار اليوم حبيباتي. ما تنسونيش اذا عجبكم الفيديو bien sûr تضغطوا على j'aime و abonner وتخليوا لي commentaire كيما يحب خاطركم. حبيت نشكركم كامل على تعليقاتكم الجميلة، وإن شاء الله ربي يرزقكم ويهنيكم. وحبيت نطلب منكم حبيباتي تدعيوا الوالد تاع النسيمة بالشفاء العاجل، وإن شاء الله ربي يطول في عمره ويحميه ويحفظه. كي تروحوا تصليوا يا البنات ادعوا له في الصلاة، وربي يجازيكم ويوفقكم. هذا ما كان حبيباتي، ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم ونتلاقاو في ساعات الخير ان شاء الله.